الاخوان، تحياتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وكل شيء مزيان. بما اننا هاد الشهر دابا تقريبا راه شهر 4، دابا مازال شي 3 ايام وندخل شهر 4 ان شاء الله. الخير موجود الحمد لله، كما تشوفوا الزرع طويل، كل شيء موجود ولله الحمد. من الضروري سال في الدار نحشوهم شوية ما ياكلوا، لان البلاصة نتوما تشوفوا هذه محيطه، ما يمكنش واخا فيها الزرع ما يمكنش نطولوهم هنا، خصنا ضروري نحشو لهم ونطلعوهم من عندهم. المهم تبعوا معنا هاد التجربة الاخوان، واللي شافنا ما ينساش يدير لنا شي j'aime وشي اعجاب ويشارك الفيديو مع اصحابه. يلا تبعنا اخوان، خير موجود الحمد لله، اللهم لك الحمد. كما تشوفوا ضروري نحشو، نقرب لهنا شوية، ضروري نحشو شي شوية زرع البهايم. اخوان هما الحكروش على التصليعه، راه قالك اللي يقرا يخرج عالم يا ظالم. المهم حنا ما خرجنا لا علماء لا ظلماء، خرجنا فلاحة وغير فلاحة على قد الحال وصافي. اخوان حنا بالضبط جينا لاقليم تازة، اللي ما عرفناش فين كاينين بالضبط، حنا كاينين في اقليم تازة جهة فاس مكناس. وهذا الربيع هذا راه عنده دور كبير دابا ملي ياكلو خضر. يقول لك الناس بكري يقول لك اللهم لقمة حيه ولا 10 ميتين. بنادم ضروري هاد الوقيته، ضروري كما حتى هما حتى الحيوان كيف بنادم، خصو ضروري حتى هو ياكل شي شوية د الخضوره، ما يبقاش غير في التبن، التبن راه ما ينفعش، خاصو ياكل الربيع شوية. الاخوان او ضروري ما تنوعوا البهايم، هادشي راه مثلا حنا هذا نحسن البهايم ضروري نوعوا شوية لكل شيء عاوتاني، ما نبقاوش ناكلوا كتيبة نوع واحد. الكتيبة راه حتى هي لو كلتها نوع واحد راه حتى هي يطلع على داكشي في راسك. وإلا ما كنتش يا اخوان معلم ما تضربش بها المنجل، المنجلة صغيرة ضرب إلا تزاقلت هوا راه تحيد لك شي صبع. وانت ماشي اخر شي غير مزي غير مشي كاع، قرب شي شوية زيد وريني خرشيف. هاد الخرشيف هادي الاخوان راه فيها دواء، وش من دواء اللذة ديالها يا سلام. هادي خرشيفة الشوك ماشي القنارية بحال قنارية السوق، هادي خرشيفة الشوك فيها واحد المنفعة قوية ولله الحمد لله. خير موجود عندنا في الارض ديالنا، الارض ديالنا الاخوان صراحة فيها كل شيء موجود، خاص حاجة واحدة تحيد منا. شنو هي؟ خاصها تحيد منا ثلاثة الحوايج، ماشي حاجة واحدة، الحضية والحنزازة والقواسة والقباحة. الارض فيها خير موجود، وين تحيدوا هاد 4 الحوايج غتزيد زين. الاخوان وبالمناسبة هاد الربيع هادي شنو تقولوا له في الارض ديالكم؟ هذا شي هنا راها ارض كاملة، اكثرية في الارض اللي يكون فيها الغبار وتكون ارض كما نقولوا حنايا سمينه، فهمتوا؟ كتكون عامرة بهاد الربيع هادي، وهادي الا غلبت على الشعر ما تخليش يطلع نهائيا. هادي حنا بالضبط نسموها في الارض ديالنا حسميه سميه، المهم مضحكة شوية، قوقو الجرو هادي. ايوا المهم اخوان ما تنساوناش في الاشتراك ودعمونا شي شوية. اخوان وشاركونا انتم في التعاليق، قولوا لنا الارض ديالكم اين مرحلة وصلات، واش هادشي راه حنايا الارض ديالنا في تازة الارض راها باردة، ماشي بحال جميع الاراضي، بحال دابا الارض في الغار وداكشي راه مبدع الارض ديالنا، ارض الغار حنا قرابة لينا غير تاونان تقريبا لينا، راه دابا كيخيلوا يديروا البارود باش يجريو على الزاوجه، لان الزرع عندهم سندال كلشي تقريبا وجد، الجلبانه وجدات، الفول وجدو، حنا راه باقي داكشي ما وجد حتى حاجة، الفول يلاه خرج النوار. حنا الارض ديالنا كما نقولوا باردة، عاوتاني الا طلعت الفوق حنا نسميوها هنايا. هاد اربع البليلانت وداكشي راه جبر عاوتاني الارض باقية عاد داكشي، فهمت؟ كل ارض كل ما كانت بردانه تاخر، فهمت؟ والحمد لله الخير ما خسرت ارض، كل ارض عندها خير وكل الارض عندها الناس ديالها مزيانين والعيانين. والله يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. اخوان الحمد لله هذا راه شعير ماشي قرطال، هذا شعير. الحمد لله الخير موجود. هاد الوقيته هي اللي تزيان فيها البهايم وزيانو فيها الكسيبه عامله الغلم البقار. هاد الوقيته هي اللي تزيان، لا مزيانوش في هاد الوقيته القضية غتكون عيانه. هانتوما شوفوا الارض ديالنا الاخوان ما كاينش فيها كاع قليل. الارض ديالنا اكثرية فيها غير الحيوط، ولكن واخا هكاك الخير موجود ولله الحمد. الله يدومها نعمه. الارض ديالنا هذه غير الاجواء حنا عندنا هنايا ساهله كما تشوفوا، الخير موجود كلشي مزيان. هانتوما شوفوا سمعني مدينة الربيع. خصنا غير يكونوا معنا الخير موجود الحمد لله. عطينا البغيله ثاني نمشيو نعطيو عاوتاني البغيله. الاخوان ما تنساوناش شي متابعه واعجاب واشتراك، وتابعوا هذا المحتوى الزوين وتهلاو الله يحفظكم.